عليكم خواتاتي، كراكم دايرين لاباس؟ هايا نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. بمناسبه العيد نتمنى لكم ان شاء الله عيد مبارك لكم وجميع العائله ان شاء الله. وكما راكم تشوفوا جبت لكم وصفه جديده، جبت لكم الحلوه تاع الطابع، وكما راكم تلاحظوا زوقتها بطريقتي ودرت لها الكلاصاج، ونتمنى ان شاء الله تتبعوا الوصفه تاعي على قناتي ان شاء الله. نقدم لكم المقادير اللي نحتاجوها باش نديروا هاد لا غوسيت تاع اليوم ان شاء الله. نحتاجوا نص حبه تاع ليم، العصير تاع نص حبه تاع ليم، نحتاجوا مبشور الليم او لو زيست دو سيترون، نحتاجوا 3 حبات بيض، نحتاجوا كاس تاع مايزينا، نحتاجوا كاس تاع زيت، كاس تاع سكر، رشه تاع ملح، ساشي تاع سكر فانيي، ونحتاجوا 2 ساشيات تاع الخميره الكيميائيه تاع الحلوى او 2 ساشي تاع لوفور شيميك، وما ننسوش الفرينه. ونبدو على بركه الله. بسم الله. نبدو على بركه الله لا غوسيت تاعنا. نبدو بسم الله بالزيت، نضيفوا عليه السكر ورشه تاع ملح، والساشيه تاع سكر فاني، ونخلطوا جميع المقادير مع بعض. نضيفوا البيض تاعنا، نزيدوا عليها نصف عصير تاع نصف حبه تاع ليم. هادشي الليم يجي شباب في حلوة الطابع، قد ما ديروا قد ما الكاطو تاعكم يجي شباب ما شاء الله. ونضيفوا مبشور الليم او زيست دو سيترون، نخلطوا جميع المقادير مع بعضها. نضيفوا المايزينا، كاس تاع مايزينا، نفس الشيء نخلطوا مليح. دروك نستعمل الفوي، من بعد كي غادي نضيف الفرينه غادي نخدم بيدي. غادي نضيفو الفرينه 2 ساشيات تاع خميره الحلوى او 2 ساشي دو لوفور شيميك. غادي ديروا الفرينه حتى تحصلوا على عجينه متماسكه تقدروا تحكموها في يديكم. تاعنا نخلطوا بيدنا، ما ننسوش 2 ساشيات تاع الخميره الكيميائيه تاع الكاطو. الفرينه نقعدوا نضيفوا فيها غير بشويه، نزيدو نضيفو فرينه.
ها هي العجينه خواتاتي بعد ما لميتها. تحسوا على العجينه ها هي طريه. شوف كي ندخل صبعي تحسوا بلي ها العجينه جايه طريه بزاف. شوف كي تحسوا على العجينه كيما هكا حبسوا ما تزيدوش فرينه. بعد ما قسمنا العجينه تاعنا كيما راكم تشوفوا نقسموها على 2 باش نخدموا زوج انواع. غادي نخدم لكم تاع الطليه ونخدموا الزواج كيما كانوا يديروا بكري جداتنا وكان يخرج شباب بزاف. الطابع اللي نديروا فوقه البيض والسكر. صافي غادي نخدم لكم نوع عصري ونوع تاع التقليدي تاع بكري. نديروا الفرينه تاعنا ما نكتروش باش ما نلبسوش العجينه. نحلوا العجينه تاعنا. كنا طبعا نوريكم السمك تاعها باش تجيكم طريه. كنت ديروها رقيقه كي طيبوها تجيكم يابسه. وانا نبغيها تحلو تطلع نبغيها غليظه شويه. ما تغلطوهاش تاني بزاف خاطر فيها الخميره. وغادي تاني في الفول كي غادي ديروها طيب غادي تزيد تنتفخ. الاول خيرت هذا الطابع تاع القلب ان شاء الله. وغادي نخدم الطابع تاع النجمه. نستعملوا هذا وهذا. نحكموا صح نديروا فيه شويه تاع فرينه باش تحكموا الطابع تاعكم. ديروا هكا باش الطابع تاعكم ما يلصقش في العجينه. ونبدو نطبعوا. تحصلوا رقعتو. شوفوا السمك تاعها قداه كيما هكا. ما يكون غليظ ما يكون رقيق. تبدو تستفوا فيه بسم تاعكم. كيما راكم تشوفوا بعد ما كملنا النوع الاول تاع الكاطو اللي درناه غادي نبداو دروك نطبعوا النوع الزوج. خواتاتي كيما راكم تشوفوا راني كملت النوع الاول. وكي غادي ندير له الكلاصاج ما يتحقش باش ديري له اي شيء فوقها. غادي نديرها ديريكتومون يطيب ونتلاقوا من بعد. راني رجعت لكم خواتاتي كيما راكم تشوفوا العجينه الزوجه طبعتها بهذه الطريقه مربعات. خاطش هاد المربعات كما قلت لكم غادي النصف تاعهم نديرهم على الطريقه تاع بكري. غادي نطلي فوقهم حكمت اصفر تاع حبه بيض زدت عليها شويه تاع نسكافيه ونخلطو مليح. ومن بعد غادي تطلو النصف اللي باغي ديروه كيما هكا والنصف الاخر غادي نخليه خاطش غادي نديرها تاني بطريقه اخرى. سيو باش تحكموا فرشيطه نديرو خطوطه فوق. بعد ما درتو الخطوطه بالفرشيطه ديروا عليه شويه سكر. ما تكتروش باش يبان الخطوطه. بغيتو تاني ما ديروش سكر ما ديروش هادو تستغنوا عليه. السلام حبيباتي، راني عاودت وليت لكم ودروك غادي نوريكم الطريقه تاع تحضير الكلاصاج. نبدو على بركه الله. بسم الله. نبدو بربع مغرف كبار تاع زيت
نضيفوا لهم 4 مغارف كبار تاع حليب، ونضيفوا عليهم عصير تاع نصف ليمونه باش المذاق تاعها يجي شباب. ومن بعد نخلطو كلشي مع بعضه. ملي تكون دايره كميه اكثر تكثر الكلاصاج، تبدا تضاعف الكميات. انا كيما رانيش دايره بزاف درت كميه قليله. نخلطو مليح. من بعد نبدو نديرو سكر كلاص تاعنا. نحركو مليح. ومن بعد نتوما تتحكموا فيه. الا بغيتو غوز ديروا كولورون غوز، ما تكتروش، ديروا غير كتره وتخلطوا. غادو تقسموا الكميه على 2، نصف ديروه غوز والنصف ديروه ابيض. بعد ما خدمت معكم خواتاتي الكلاصاج راني قسمته على 3. النص ديت منه شويه ودرت فيه كولورون غوز، صافي ديروا غير كتره ولا زوج باش يجيكم اللون كيما هكا غوز. وهنايا درت شويه تاع كاكاو باش تحصل تاني على لا كولور هادي شوكولا. دوك غادي نوريكم الكلاصاج. هو الكاطو من بعد ما طاب. انا نبغي نحكم الكاطو هكا نغطسه. كاين اللي تبغي تخدم المغرف، انا نديرها هاك دخلوه مليح مليح، من بعد تشدوها هاك وتحطوها فوق الشباك. باش تذوقوا الكاطو تاعكم كاين عده انواع. انا نشري هذه الانواع وعندي هادو دايرين كيما هاك، وتحلوهم منا وتذوقوا الكاطو تاعكم من الفوق. ولا كيسات بيان سور. وعندنا تاني هذا في عده انواع كما راكم تشوفوا راه مكتوب فيه حلال. هذه عمري ما شفتها في حياتي. فوالا تاني الزواق تاع الكاطو كتعجبني حلال. ايوا كما راكم تشوفوا خواتاتي غادي كل وحده نزوقها بطريقه مختلفه على الاخرى. تقدروا تذوقوا كما تعرفوا بهذا الحلوى الصغيره كما هكا. قدام ما ينشف تذوقوه، اش كينشف ما تقدروش تعاودوا تذوقوه. خواتاتي كملت الكاطو تاعي وزوقت على الطريقه تاعي. نتمنى يعجبكم ان شاء الله، ونتمنى لكم عيد سعيد ان شاء الله. وبالمناسبه بغيت نشكركم اللي راكم تتبعوني في القناه تاعي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتزيدوا تدعموني، ونقول لكم الى اللقاء حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.